عندنا دي فوق، نجيبه هنا فص توم، شويه شبت، نحط قرن فلفل، قرن شطه بقى، قرن فلفل حراق زي ما انت عايز. هنحط طماطميه. حلو. اهم حاجه تصلي على النبي. بص كده، نيجي نتبله. تعالى يا باشا نتبله ونشوف التتبيله بتاعته ايه. التتبيله بتاعته ملح، شطه، شويه كمون، طحينه حمراء او طحينه بيضاء زي ما انت تحب، زيت حار، ملح جوز الطيب. حاضر يا شيخ. عينيا. قرب كده، قرب كده، قرب كده. بص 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 بص، شوف الدلع ده. بص بص، ده بقى تحط عليه خل، تحط عليه ليمون. انزل بس يا باشا.